AJ on the beat. So many questions, who do I ask? Where do I go from here? What are you smoking? Ain't no average girl, my one top tier. اول نهار في السيمانه، هذا شنو نسميوه؟ Day 6، لانه بدينا دابا 5 days. ما كنحسبوش ال weekend حيت انا ما كنترينيش ال weekend، so day 6. خصني نتريني اليوم، حاسب راسي كاينه شي حاجة اليوم. علاش؟ حاسب ال marché غيعطيني اليوم. سبحان الله، سبحان الله، حاسب ال marché غيعطيني. سبحان الله، انا ناخذ sell في ال gold غالبا. It's gonna be sell brother. انا ناخذ sell تقريبا من niveau ديال 40 65. حاليا ال prix كاين في 40 58. شوف، عندي ال prix ال gold هنايا خص يهرس changement caractère وينزل. يعني السيناريو اللي انا كنشوف فيه تقريبا داير شي حاجة بحال هكا. ال target ديالي بسيط، ال target ديالي هو هذا ال low هذا، صافي. اللي خصني ندير بالي مع هذا ال niveau هذا، كاين واحد ال level هذا بالضبط. شوف، كاين هذا ال level هذا باش نديرو ال brush، كاين هذا ال level هذا صعيب هذا، يعني يقدر ال prix يجي، يقدر يدير rejection هنايا. الا دار rejection هنا راه غادي يطلع يكمل يجيب كاع هاد ال highs هذا. الا دار rejection هنا، يعني جوج ديال les scénarios. ال niveau اللي عندي هو 52. Let's see. مقويات. دابا كل حبه وديالاش. هاد الحبة هادي ديال تجنب الفقر، كنطلبها مبقاش فاقع. هاد الحبة مع غليظة ديال النجاح، تولي انسان ناجح فيما حطيتي يدك. سبحان الله، البركة كتولي عندك، ما كتبقاش تكومونطي بالخايب، تولي تكومونطي مزيان. كتولي تقول برافو خويا نادر، توكل على الله، سير اخويا نادر، حنا معاك. تولي تقولها لك. هادي صغيره، هادي سيدي ما كتبقاش تمرض، تولي صحيح. هادي غليظه، هادي ديال تولي كتعرف تماناجي الفلوس ديالك، فاش تولي تدخلك اللعاقه كتعرف شنو دير بها. هذا مهم. هادي كتولي ناضي مع البنات، كتعرف دوي، كتعرف تكلس مع شي دريه، تقدر تدي وتجيب في الهضره، ما كتهشرش، ما كتخافش، ما كتات. هي هادي، عقل عليها. ها هي نور، هاد ها ديك الثلاثة هادو تولي تعرف تدخل العاقه. ها هما ثلاثة دقه واحده، parce que تعرف تدخل العاقه، خصك ديما تضربهم ثلاثة دقه واحده. غادي نشوفوا حنا واش غنعرفوا ندخلوا العاقه. شوف، اكبر skill خاصك ديفلوبيها فاش تكون trader هي skill ديال being patient. ماشي trader، انا كنعرف اغلبية التجار، ولكن انا غندوي على راسي انا كنادير، انسان كيجي كي تريدي. انا اهم حاجة خصني نديرها هو فاش نجلس نستنى l'opportunité مزيانه باش ناخذ les trades ديالي، sinon كانولي غير نجي نكليكي. Non، تقدر ما تلعبش الماتش كامل، ولكن تقدر من نص فرصة تضرب بيت. حتى انا داكشي اللي كندير. دابا اغلبية les traders كيتريديو داكشي اللي كيعجبهم، انا ما كنتريديش داكشي اللي كيعجبني. انا je m'en fous، فين كاين الفلوس كنمشي نجيبها. Simple. Voilà ال setup اللي كنا حاطين exactement قاس الخط اللي حطينا قبيله، exactement فاش تقاس ال prix طلع، وال area اللي حطينا ها هي فيها réaction. انا بالنسبة لي دابا اش كنشوف؟ كنشوف ان price already ما قدرش يهرس الفوق، يعني بدا كيتراندي لتحت. نشوف prix تيطلع عندي شوية هنا، غادي ندخل sell. ال target ديالي غادي يكون هو هذا ال level هذا اللي هنايا، هذا ال level اللي هنا غادي يكون هو ال target ديالي. هادشي اللي كيبان ليا. Sinon راه كاين واحد trend line كبير، ها هو. الا جينا نديرو هكا، هذا راه trend line، ها هو هذا. خصني ندير معاه بالي. 3 السوايع حنا جالسين كنتسناو. تخيل 3 السوايع من حياتك انت جالس كتسنى. هذا هو ال trading. ويجي شي واحد يقول لك قماره، 3 السوايع انت جالس باش تقمر. كنت دخلت قبيلة قمرت وساليت، نجلس 5 دقائق نقمر ونسالي. المش فاش ما كيوصلش للحم تيقول عليه خانز. Thank you. هكذا كيكون اول compte تمرجن officiellement. Thank you. Thank you. Voilà، اول compte officiellement كيتمرجن. الرحلة ديالنا باش اننا نحولوا 500 دولار ل 10000 دولار. اول trade voilà هو هذا، الا اذا ال prix ما هرش هاد ال level هذا. Mais sinon راه خصو يمشي، حيت كاين واحد squeeze هنايا كيلعب ودارة. والله حتى كيلعب، يلعب البنادم بالاعصاب ديالو. اوف، فهمتي فاش كترجع من الموت. والله الا هادشي كيضحك واك الله. هو رجع retest ال point d'entrée هنا في هاد اللحظة هادي، لحظة حاسمه. يا ال prix غادي retester ال point d'entrée وغادي يرجع يكمل، او لا غادي يهرس. فاش غادي يهرس ولا عندي plus de chances انني نضرب ال target ديالي. وليت باغي مع التعادل، وليت باغي 1 to 1. دابا حنا normalement حنا profitable. غيضرب target، غيضرب TP ان شاء الله. غادي يرجع يقيس break even دابا. علاش؟ حيتاش حنا عرفتي راه كنا رابحين، بقى والو على ال TP. شوف، normalement بقى والو على ال TP، ولكن غادي يرجع يضرب break even، الا اذا تخيل تزقلنا من الخساره. دابا تزقلت من break even. لا لا، صاف، او خرجني break even. هذا هو المشكل ديال هاد الاستراتيجية ديال ال scalp، ديال ال flipping. خاص ال prix يمشي معاك دقه واحده. انا تزقلت من الخساره، ثاني trade break even. Settings، trade history. شوف، فهمت، خرجني وغادي نمشي نضرب TP. تاني نهار في السيمانه، update على البارح. باش سالا البارح؟ سالا عاوتاني break even. Can you believe that in 2 days, two times that I trade, price is about to get on TP and goes back to my break even? Huh? That is what it is. It's trading. It is what it is. It is what it is. You think today I'm gonna make it? Yes, why not? Of course. La tercera la vencida. La tercera, I know it, and the second one was what? La tercera es la vencida. شوف، غنديرو l'analyse، حيت كاينه واحد ال sell زوينة في GBPUSD، في الاورو دولار. دابا نديرو l'analyse. دابا اول حاجة خصنا ندير هاد الصباح هو نقلب على ال levels. قلبنا على ال levels اللي عندنا. Voilà، غادي نتسناو ال prix نشوفو كيفاش غادي يرياج. عندنا ال range ديال session ديال l'Asie. عندنا هذا هو ال high وهذا هو ال low. انا بالنسبة ليا انا نشوف شمن réaction غادي يدير ال prix، sachant que خصني ندير بالي مع 50% ديال ال range. الا شديت هذا من هنا هنا، يعني une fois ال prix وصل لهذا ال niveau هذا خصني ندير بالي معاه، حيتاش هذا النهار هذا parfait بالنسبة لل session ديال l'Asie. ال range، عندي range كامل، عندي range. Alors ال price شنو غادي يدير؟ كاينين بزاف ديال les stop loss كاينين هنايا. بالنسبة لي انا احسن setup نقدر ناخذ هي هادي، احسن setup فيها 1:3 risk to reward. يعني نريسكي مثلا 500 دولار غادي نضرب 1000 1500 رباحت، ولا عندي 2000. بالنسبة للاورو دولار نفس القضيه. رسمنا les niveaux ديالنا. هذا هو ال high، هو هذا ال low، هو هذا. هادو هما les niveaux اللي عندنا. واخا هاد الجوج هادو متقاربين، alors نقدر نعتبرهم level واحد. عندك هاد ال level هذا اللي في النص، اللي هو كيشكل تقريبا 50% ديال ال range، هو هذا. يجي بحال هكا، يجي من هنا، يجي هكا. بالنسبة للذهب شنو عندي؟ عندي سيدي هذا ال level هذا. شوف شحال من مرة ما كيقدرش يهرس هذا niveau clé. ها هو غادي نرسم. راه simple، كترسم les niveaux clés ديالك، حيت ال prix كيبقى يتجاوب معاه. شنو هو ال niveau اخر اللي تجاوب مع ال price pas mal de fois؟ كنجي كنلقى بلا هذا حتى هو niveau clé، ها هو. Très bien، مزيان. عندي هذا ال niveau هذا اللي هو exactement low ديال ال range، وغادي ندير له هكا. Alright، صافي. دابا انا راسم les niveaux ديالي اللي عندي فاش اللي عندي في ال gold. شنو غندير دابا؟ غنتسنى. دابا خصني نتسنى. صافي، ال session ديال l'Asie تكالت من الفوق. Changement ديال ال caractère هنايا. هذا خصو يتهرس هاد ال niveau هذا. ديك الساعة نفكر في ال sell. شتي هاد الخط هذا une fois يتهرس، عندي هاد ال low هذا. شوف، دابا عندي هاد ال niveau هذا، هاد ال niveau اللي قاصح. شتي هذا خصو يتهرس، trade عندي مضمون. باذن الله، باذن الواحد الاحد. شوف، انا نعاود نقول لكم، اي واحد ما عندوش تجربه في ال trading، واش كتعرف ال trader شحال ديال stress كيدوز منه؟ راه دوزت بزاف الخدمات في حياتي، على حد معرفتي، انا كندوي على تجربه شخصيه، مازال ما لقيتش شي واحد عنده stress في الخدمة ديالو بحال stress ديال الناس اللي كيتريديو. ما ساهلش. علاش 96% او 95% او 90% ديال الناس ماشي consistently profitable، يعني ما كيبقاوش قادرين يكونوا profitables ديما؟ هو القابليه، وهاد الناس هادو شحال قادرين انهم يجيريو داك stress ديالهم. C'est difficile، très très difficile. حنا في ال mois شريت عكس داكشي اللي كنت باغي، لانه ال price ما عطانيش ديك ال volatilité ديال ال sell، alors que دابا كنشوف ان ال prix غادي يعطيني في ال buy، ما غاديش يعطيني في ال sell. حنا في drawdown spread تخربيقه. كندويو على spread حاليا pip وحده في GBPUSD اللي هما 10 النقاط. It's not good. Prix في ال point d'entrée، غير spread اللي زعما حاطني في drawdown، اما هو normalement راه في ال point d'entrée. Let's see، نتبرونزاو شويه. عطاني هي هذيك. شوف، رانا مريسكي ال capital كامل، مريسكي 100% من ال capital، full margin. يا غادي يعطيني 1000 دولار اللي هي الربح ديالي 1000 دولار، يا غادي يقول لي سلام الله عليك. خرج. بديت كنطمع في 1500، كنظن يعطيني 1500. داخل ب lot 7 في GBPUSD، lot size 7. شتيها هي الفوق الوسط. Let's go، let's go. شوف، راه الا كان عندي الحق في هاد ال setup اللي عندي في راسي في ال formation technique، الا مشات ال prix راه غادي يدير واحد خمسة ستة ديال les bougies. ها هو بدا كيطلعنا دابا في profit بشوية بشويه. شتي، ها هو نزل عاوتاني. Trade update. شوف، حنا نفس النهار، باش ندير داك الشيء في منتهى الوضوح والشفافيه، فاش كنجي انا ال MetaTrader ديالي، كنجي ها هو، très bien. النهار الاولي درت dépôt، هادو جوج ديال ال break even اللي ضربنا، وهذا هو الربح. شحال عندي في ال compte؟ 1026 دولار. Très bien، مزيان. دابا باش نتفاهموا مزيان، باش نمشيو بواحد structure اللي غادا مزيان، السيمانة اللي فاتت النهار اللي ضربنا فيه break even هو هذا، كان نهار الاربعاء، وما تريدينا لا اثنين لا ثلاث لا الخميس لا الجمعه. هاد السيمانة تريدينا البارح، ضربنا break even، اليوم ضربنا TP. Top، très bien. بقينا عندي هاد الايامات كامله، وانا حاليا واصل 1026. Trade كنت باغي ناخد في هاد الصباح هذا، كنت قلت بلا باغي ناخد sell. واحد الحاجة نعلمها لك وقول لي الله يرحم الوالدين، ديما حط des scénarios في الخدمه. في الحلقة الاولى كنت قلت لك ان ديما في ال trading خصك des scénarios. الصباح كنت باغي ناخذ ال sell في GBPUSD، حق من بعد خديت ال buy. وهذا علاش كنقول ان بعض المرات كيخصك تادابتا مع les conditions ديال ال marché. الا ال marché ما حققش لك ديك ال formation technique ديالك في ال sell او في ال buy، خذ العكس ديالها، لانه ال marché غادي يطلع يا غادي ينزل. Très bien. دابا الا جينا هنايا، غادي نجيو هنا. هاد الصباح هذا كنا تراسينا ال high ديال ال session ديال l'Asie، ها هو جاي هكا. تراسينا ال low ديال ال session ديال l'Asie، ها هو تا هو هنايا. Top. انا فاش ال prix جا عندي 50% اللي كنت عبرت بال Gann box، جيت هنا وخديت ال Gann box من الفوق حتى لتحت. شوف ال prix كيفاش جا عندي ال area ديال 50%. ال area ديال 50% جا فيها هذا ال level هذا، هذا le niveau هذا. Très bien. هذا le niveau هذا هو واحد ال retest، واحد ال breakout مزيان، يعني كاع الشروط تحققت لي انا في ال trade هذا. خديت ال trade ديالي هنا، بقى كيرانجي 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 كيرانجي، من بعد هو يهرس. واخا انا ال setup ديالي كانت من هنا حتى لهنا فوق هاد ال highs، وهادي كنتعاود شحال من مره، ان فوق هاد ال highs غادي تكون عندي 1000 دولار ديال profit، لانه انا مريسكي 500 دولار هنا، 1 to 2 risk to reward، تولي عندي 1000 دولار. ولكن شنو قلت مع راسي؟ نادر، اول trade خود profit ديالك، رياليزي داك ال profit، بداية جيده. من بعد نتايا من 1000 دولار تقدر تدوبلها تولي 2000 دولار وانت غادي، لانه 2000 تولي 4000، 4000 تولي 8000، وديك الساعة سهلة باش انك توصل 10000 دولار. Top. دابا شوف معايا كيفاش خرجت انا في ال prix فاش ضرب هذا le niveau هذا exactement في 1 to 1. فاش ضرب في ال niveau اللي انا déjà راسمو ليه خرجت. علاش؟ حيتاش ال prix احترم les niveaux ديالي قبل، alors راه حتى هنا يقدر يحترم les niveaux ديالي وما يكملش. داكشي علاش خرجت في 1 to 1 وخديت 500 دولار ديال ال profit اللي كنت déjà وريتها لكم، ها هي. واخا في هاد اللحظة هادي بزاف ديال الناس غادي يقول لك: شوف نادر، حنا ال broker، ال compte كذا. انا ما غاديش ندوي على les brokers، انا جاي هنا باش نقول لك challenge ديرو مع اي broker بغيتي، هذا كيبقى اختيار ديالك انت. انا باش ناكد لك ان هادشي اللي كنديرو réel، شتي هاد 1000 دولار هادي غادي نمشي وغادي نسحبها دابا. هاد ال 500 دولار، هاد ال challenge هذا غادي نعاودو من الاول باش نزيد ناكد لك بلي هادشي ماشي صدفه، ولا méthode اللي كنخدم بها ولا استراتيجي اللي كنخدم بها ما جاتش بالعبث، جات من بعد سنين ديال الخدمه وانا كندير هادشي مره، جوج، ثلاثه، اربعه. غادي نخرج 1000 دولار وغنعاود نحط 500 دولار وحده جديدة من هاد 1000 دولار وغنعاود challenge من الاول. يعني انه انا فاش غادي نجي للسبوره هنا غادي نقول انني غادي نعاود من الاول، وهادشي غادي نديرو قدامك. انا بالنسبة لي هاد ال challenge كان warm up، غنكتبها لك بحال هكا، تسخينات، warm up. كنت كندير غير warm up معلم، اللي قادر يديرها مرة قادر يدير جوج، ثلاثه، اربعه. وماشي انا بوحدي اللي غنديرها، انا غادي نديرها ونعاود من الاول وغادي نجيب واحد منكم اللي غادي يدير هادشي والناس اللي كنعرف، وكل شيء غادي يحول 500 دولار 10000 دولار. ال marché فيه تريليونات الدولارات، قادر انت انك تخرج منهم 10000 دولار. شوف الراجل يخدم، باني نوريك، تباني تباني، شوف شو الصراحه، شوف اجي نوريك. ناعسه، شو كتصيفط مرة وناعسه. Tell us something. You're such a princess, huh? Why? You sleep, man, at the same time. Because I have a little bit headache. واحد كيسوي مالا صيد فرا وناعسه tranquille ونادر يخلص. اش دير؟ شوف، ويقول لك حنا وحقوق المرأة، تخدم وتدمر وضرب تماره وفيق بكري وهما مريحين في الدار، ولكن كتدخل الدار كتلقى الدار نقية وماكلتك موجوده. اش بغيتي؟ ال retrait ديالنا احنا درناه وها هو وصلنا في Binance نفس الفلوس. يعني انا خرجت فلوسي officiellement من ال broker وغنعاود نديرها مرة اخرى، غنعاود نديبوزي 500 دولار وغنعاود من 500 دولار نطلع ل 10000 دولار. هذه درتها عمدا باش نبين انه راه هادشي حقيقي، حيت كاين بزاف الناس غيقول لك لا هادشي ما كاينش. ها هو ما يمكنش تكون transparent اكثر من هكا، ما يمكنش لي انني نكون transparent اكثر من هكا. وهادشي رانا كنديرو في streams، راه الا دخلتي عندي la chaîne YouTube غادي تلقى les streams فين انا كندير هادشي live. Let's go.